احنا الآن وصلنا في الحديث إلى في الملف الأفغاني، ولا زال حديثنا مستمر في الملف الأفغاني، وتكلمنا احنا يمكن عن الحرب الأفغانية اللي كانت ضد الاتحاد السوفيتي في ذلك الوقت بعد غزو الاتحاد السوفيتي. تقرير نشر في موقع قناة الجزيرة ذكر أن بدأ عدد العرب الأفغان يزداد في العام 82 وحتى العام 84، ثم تطورت الأوضاع وأنشئت معسكرات للتدريب، كان أهمها معسكر مأسدة الأنصار الذي أنشأه بن لادن، ومعسكر صدى التابع لمكتب الخدمات الذي يشرف عليه عبد الله عزام. وكان من أهم المعارك التي خاضها الأفغان العرب ضد القوات السوفيتية معركة جلال آباد، والتي قتل فيها عشرات العرب، ومعركة المأسدة في جلال آباد. هذا التقرير الذي ورد في قناة الجزيرة يتحدث عن نشاط للأفغان العرب في ذلك الوقت عسكري وليس فقط إغاثي. أي نعم. احنا يمكن تكلمنا في المرة الماضية أن أغلب نشاط الأفغان العرب مثل ما ذكرت سمو كان ينحصر في الجانب الإغاثي. هذا اللي كان يصلنا احنا، واللي كانت معلوماتنا عنه، واللي اتفقنا مع المجاهدين الأفغان عليه، أنهم ما نرسل لهم رجال، نرسل لهم ذخيرة، نرسل لهم معدات، نرسل لهم أكل، نرسل لهم أدوية وإلى آخره. هذه التقارير ربما، بس أنا ما عندي علم بها. ما رصدته تحرك إن صح التعبير عسكري أو نشاط عسكري للأفغان العرب. مشبه التفصيل هذا. دكتور فلاح المديرس مؤرخ كويتي ذكر شجعت الولايات المتحدة الشباب العربي والإسلامي على الانخراط في قوافل ما سمي بالمجاهدين الذين اعتبرتهم مقاتلين من أجل الحرية. تخرج عدد من أفغان الكويت من معسكرات التدريب في بيشاور وقندهار التي أشرف عليها عبد الله عزام، رائد ما سمي بالجهاد الأفغاني. تشجيع أمريكي للطلبة الأفغان العرب على الانخراط ضد الاتحاد السوفيتي. لم يكن هناك يعني بهذا التوصيف تشجيع أمريكي، كان هناك جو عام لتقديم ما يمكن تقديمه لمساعدة الأفغان. فالمعسكرات اللي في بيشاور وفي كويتا كان يتوجه إليها هؤلاء الشباب بدون ما يكون هناك تركيز على تشجيعهم، كان من ناحية الشعور الإنساني ومن ناحية شعور الجهاد والعطاء وإلى آخره. حتى الموقف الولايات المتحدة الأمريكية ما كان في تشجيع. يعني الإعلام لا شك أنه أعطى وهج لقضية الأفغان بصفة عامة، ومناهضة ومعارضة الغزو السوفيتي لأفغانستان. أما أني أستطيع أني أقول أنه يعني بتوجيه من الولايات المتحدة أو بتوجيه من المملكة العربية السعودية أو بتوجيه من الحكومة الكويتية أو إلى آخره، لم يكن هناك هذا. أو تسهيل من الأمريكان ممكن يكون. كيف؟ تسهيل، مش توجيه، تسهيل من الأمريكان ممكن يكون. يعني التسهيل بأي صفة؟ إنهم يعطوهم تذاكر سفر مثلا، أو إنهم يوفروا لهم تأشيرات؟ ما كان في داعي لذلك. يعني كان مثلا السعودي اللي يبغى يتوجه إلى أفغانستان كان يركب الطائرة ويروح يا اما لإسلام آباد يا اما إحدى المدن أو كراتشي أو غيرها من باكستان، ومن هناك يتوجه إلى بيشاور ولا إلى كويتا. ما هو محتاج إنه يكون فيه عطاء من حكومة ليوصلوا للمكان هذا. تعتبر مثل هذه التقارير التي تنشر نوع من التضخيم الإعلامي، الحديث عن معسكرات تدريب للأفغان العرب أو للمجاهدين العرب؟ يجوز، بس أنا حسب ما معرفتي أنا وما اطلعت عليه أنا أثناء عملي في تلك الفترة، كان أغلب التواجد العربي في مخيمات اللاجئين الأفغان في بيشاور وفي كويتا لتقديم مساعدات إنسانية. ما تحول إلى عمل عسكري، وأنا زي ما ذكرت لك يعني المنظمات المجاهدين كانوا يختاروا من المتطوعين أو من المجاهدين العرب الأفغان من يروا فيه الخبرة والكفاءة اللي تحتاجوا لها في جهادهم داخل أفغانستان.
لكن العمل العسكري للمجاهدين الأفغان العرب على ما يسموهم، أو كيف يعبر عنهم، نشط بعد الانسحاب السوفيتي من أفغانستان. طيب، على هالجزئية هذه موضوع الانسحاب، الآن انسحبوا الروس وعندنا عدد، أولا هنا عندنا جزئيتين. الجزئية الأولى تتعلق بالحرب الأهلية التي نشبت بين الأفغان أنفسهم، وبعدها بتكلم عن موضوع وضع المجاهدين العرب. لكن بعد ما انسحب الروس، كيف تعاطت المملكة العربية السعودية الآن مع الوضع الأفغاني الجديد؟ كان من شغل الشاغل لنا احنا كجهات رسمية في المملكة هي عودة السعوديين اللي ذهبوا يتطوعوا لخدمة الجهاد بصفة عامة وبصفة خاصة في مخيمات اللاجئين. فهذا كان يعني التكليف اللي ذهب للسفارة في إسلام آباد. ثم بعد ذلك لما صار في تمثيل سعودي في أفغانستان فترة لاحقة، إذا كان هناك أي من السعوديين في أفغانستان لتسهيل عودتهم للمملكة. ولما بدأت الحرب الأهلية الأفغانية بين المجاهدين الأفغان، كثير من المتطوعين السعوديين وغير السعوديين تركوا أفغانستان ورجعوا للسعودية. مش بس السعودية، يعني أيا كان جنسيتهم أو هواهم، فعادوا لأوطانهم أو عادوا لأماكن أخرى، الله أعلم. عندكم تقديرات سموك في ذاك الوقت؟ لا والله، عدد السعوديين يعني اللي كانوا موجودين؟ الحين ما يرد في ذهني عدد معين، لكن يعني كان في عبر ال10 سنين للجهاد من عام 79 ميلادي إلى عام 89، يعني كان في آلاف من السعوديين اللي راحوا ورجعوا، وغيرهم من الجنسيات الأخرى. فيما يخص اندلاع الحرب الأهلية في البداية، هل كان هناك دور للمملكة العربية السعودية للتنسيق أو توحيد الرؤى قبل اندلاع الحرب؟ بدون شك، يعني بعد اجتماع المجاهدين مع الأفغان مع الروس في الطائف اللي حصل أعتقد في آخر عام 88 إذا ما كنت غلطان، جرت محاولات لتشكيل حكومة انتقالية أفغانية من المجاهدين، وعقد ما سمي. الروس اجتمعوا مع الأفغان؟ أي نعم، الروس. أي نعم، بتسهيل من المملكة على أساس أنه يتفقوا على كيفية انسحاب الروس من أفغانستان. جرت محاولات لتشكيل حكومة انتقالية من المجاهدين، وشكلت حكومة انتقالية، بس لم يكن لها فاعلية في الحقيقة، لأنه بعض الفئات الجهادية ما تعاملت مع هذه الحكومة بجدية. مثل أي فئة؟ شنو الفئات اللي ما تعاملت؟ يعني زي حكمة يار مثلا، يعني لأنه لم ينال من هذا التشكيل المنصب الرئاسي في هذه الحكومة، وعرض عليه في حين أعتقد منصب وزير خارجية، رفض يتعامل مع الحكومة. فهذا يعني كان مجهود مش بس من المملكة، مجهود من باكستان ومن المجاهدين أنفسهم ليكون لهم تمثيل، لأنه كان موازي لهالتطور هذا. كان في اجتماعات في جنيف بين الأمريكان والروس لتشكيل مرحلة انتقالية. الروس أتوا بحكومة نجيب الله على أساس أنها يكون لها دور في ما بعد الانسحاب الروسي، والأمريكان كانوا يدفعوا بأنه المجاهدين يكون لهم تمثيل في شيء انتقالي لهذا. فالمجاهدين قرروا أنهم يشكلوا حكومة انتقالية استباقا لما قد يحدث في جنيف. معناته كان هناك تنسيق، الأمريكان هم سيتعاطون مع الروس والمملكة العربية السعودية ستتعاطى مع المجاهدين. كان في مسار في جنيف بدأ أعتقد عام 86 أو 87 من خلال الأمم المتحدة لإنهاء القتال في أفغانستان، وفي محادثات على محيط دولي كانت بتتم من خلال الأمم المتحدة بوجود أمريكي، روسي، باكستاني، وأفغاني من قبل حكومة نجيب الله.
اللي هي تدعمها روسيا في ذلك الحين. في الطائف دور الأمير تركي الفيصل تحديدا أبدا توفير المكان وتهيئة وصول المجاهدين والروس لهذا المكان. وين النقطة اللي صار فيها الخلاف وقررت المملكة العربية السعودية أن ترفع الغطاء عن دعم بعد الانسحاب الروسي، لما بدأوا الأفغان يتقاتلوا مع بعضهم، وصار معارك أولا للاستيلاء على كابول بعد انسحاب القوات الروسية. كان فيه أقدر أصفها بهرولة للمجاهدين مختلف المنظمات، بس اللي كانوا فاعلين في الحقيقة كانوا هم حكمة يار وأحمد شاه مسعود لدخول كابول بعد الانسحاب الروسي. فشلوا في ذلك في بداية الأمر، يعني من عام 89 لما انسحبوا الروس إلى عام أعتقد 92 كان في محاولات من قبل هذه الفئات للدخول على كابول بدون نجاح، واستطاع نجيب الله في كابول أن يدافع عن نفسه ضد المجاهدين. هني المملكة العربية السعودية كانت واقفة تدعم أي فصيل أكثر؟ لم تدعم أي فصيل بعد ما بدأوا يقاتلوا بعض. ما كان في خطورة على ترك الوضع في أفغانستان في ظل التناحر أو الحرب الأهلية، أن ممكن الوضع أيضا يتفجر وقد ينسحب هذا الأمر ممكن على باكستان وتكون الارتدادات؟ يعني باكستان كانت يعني هي في مخاض في ذلك الحين زي ما تذكر بعد اغتيال الرئيس ضياء الحق وعودة الحكم المدني في ذلك الحين لباكستان، وتولي السيدة بنزير بوتو رئاسة الوزراء وإلى آخره. فيعني بس إنه المجاهدين انشغلوا بأنفسهم إذا كان صح التعبير. والباكستانيين أيضا انشغلوا والباكستانيين كان عندهم مشاكل هم يعني من خلال بعد بس يعني كان التوجه عندهم أنهم يبغوا يجدوا أي طريقة يضمنوا أنه المجاهدين يصلوا للحكم في كابول. طيب نضع نقطة على هذا الملف. أنا يعني فترة الثمانينات كانت حافلة بالكثير من الأحداث، هذا قد يكون واحد من هذه الملفات المهمة، الملف الأفغاني، لكن أيضا أبي أتوقف عن مجموعة من الملفات في فترة الثمانينات. أبدأها في عام 83 التفجير الذي وقع في بيروت، تفجير السفارة الأمريكية، وأدى إلى مقتل تقريبا 299 فرد وجرح العشرات. شنو المعلومات اللي كانت موجودة عندكم في ذلك الوقت؟ المعلومات إنه كان خلفها إيران، وحزب الله هو اللي تولى العملية، مش بس السفارة لكن أيضا المعسكر حق المارينز الأمريكان في لبنان والفرنسيين. يعني كانت عدة هجمات لحزب الله ضد الوجود الأمريكي والفرنسي في لبنان في ذلك الحين. شنو كان دور جهاز الاستخبارات السعودي في هذا الحادث تحديدا؟ مجرد استقصاء معلومات يعني. فقط.
السفير الأمريكي الأسبق في لبنان روبرت ديلان علق على هذا الموضوع وذكر أن سوء تفسير الموقف الأمريكي من الاجتياح الإسرائيلي لبيروت في عام 82 والشكاوى الإيرانية ضد السياسة الأمريكية هما الدافعان الرئيسيان وراء الاعتداء. مجموعة راديكالية صاعدة من الطائفة الشيعية في سهل البقاع بمساعدة وسيطرة أعضاء في الحرس الثوري الإيراني وقفت وراء الاعتداء. قال الناس في وقت لاحق أن حزب الله فعلها، لأن هذه مجموعات أصبحت فيما بعد جزءا من حزب الله. نعم. من ناحية هذا صحيح، لكن من ناحية أخرى هذا مضلل بعض الشيء، لأن حزب الله لم يكن قد تشكل بعد. لا، حزب الله كان له أعتقد قد تشكل قبل كذا كحزب في ذلك الحين. أظن فضل الله اللي أسس الحزب ولا أحد المشايخ الشيعة في لبنان، وأصبح له كيان في ذلك الحين، ليس كما هو الآن، ولكن كان في بداية انطلاقة حزب الله في ذلك الحين. والاحتلال الإسرائيلي للبنان أيضا دفع بهذا التوجه. ارتدادات هذا الحدث، نحن نتكلم الآن عن استهداف لسفارة أمريكية، نعم. مقتل عدد كبير جرحى، كيف كان انعكاس هذا الحدث على الخريطة السياسية والاستخباراتية في المنطقة؟ يعني بصفة أولى أدى إلى انسحاب أمريكا من لبنان في ذلك الحين. الرئيس ريغان سحب القوات اللي كان أرسلها واللي تعرضت أيضا لهجوم، فسحب هذه القوات من لبنان. وكان يعني يعتبر يعني خروج أمريكي من المعادلة اللبنانية في تلك الفترة في ذلك الحين. لكن طبعا من الناحية السياسية استمرت أمريكا في تعاملها مع الوضع في لبنان، واللي أدى في النهاية إلى انسحاب منظمة التحرير من لبنان إلى تونس. وأمريكا كان لها دور فعال في ذلك الأمر، وبإقناع كمان الإسرائيليين بالانسحاب من بيروت، زي ما أدري ذكرت لك ولا لا. احنا تكلمنا أثناء نعم. فترة الحرب الأهلية نعم. في هذا الموضوع، لكن يمكن ما عرجنا على قضية دور أمريكا في الضغط على منظمة التحرير لإخراجها من، مش بس الضغط على منظمة التحرير، الضغط على إسرائيل للانسحاب من بيروت، وهذا تم. وبعد ذلك صار المفاوضات من خلال السوريين والعرب بصفة عامة ومنظمة التحرير لكي ينسحبوا من لبنان بالكامل ويتوجهوا إلى تونس. هنا صار في دور للمملكة العربية السعودية في إقناع الفلسطينيين بضرورة الخروج من لبنان؟ نعم، كان فيه يعني مش بس المملكة، بس حتى سوريا يعني لعبت دور. لا، نتكلم احنا بخصوص المملكة العربية السعودية. لا، بس أنا يعني ما أبغى أعطي انطباع أن المملكة انفردت في أنها تقنع الفلسطينيين بأنهم يتركوا لبنان. يعني كان في توجه حتى عند الرئيس حافظ الأسد في ذلك الحين أنه يعني انسحاب منظمة التحرير من لبنان مطلوب. ومصر طبعا كانت خارج اللعبة لأنها مقاطعة من قبل العالم العربي في ذلك الحين. طيب، في نفس العام في سنة 83 في الكويت استهداف آخر للسفارة الأمريكية. في كتاب أشهر الجرائم السياسية في الكويت ذكر هذا النص: ديسمبر 83 انفجار انتحاري استهدف السفارة الأمريكية في الكويت أدى إلى مقتل 7 أشخاص وجرح 37 شخص. الإرهابي قاد شاحنة مفخخة بالمتفجرات إلى البوابة الرئيسية للسفارة الأمريكية وفجر شاحنتها، كما حدثت تفجيرات في نفس اليوم في 5 مواقع أخرى، بما فيها تفجير في مطار الكويت الدولي والسفارة الفرنسية ومجمعا سكنيا يضم عددا من الأمريكان. ونسبت التفجيرات إلى معارضين لنظام الحكم في بغداد ويسعون لإقامة جمهورية إسلامية في العراق. الآن مش في لبنان، الحدث قريب من المملكة العربية السعودية وفي الكويت تحديدا. شنو المعطيات اللي كانت عندكم وشنو اللي صار؟ أبدا تبادل معلومات مع الأخوان في الكويت على كافة المستويات، مش بس على مستوى الاستخبارات، لكن على مستوى وزارة الخارجية، على مستوى القيادتين، على مستوى وزارتي الداخلية. يعني كان فيه تنسيق
عام بين الحكومتين لاستقصاء معلومات وتوفير أي خدمة ممكن تقدم لكلا البلدين. يعني في تصوري يعني بالإضافة إلى الاستخبارات العامة، يعني وزارة الداخلية ووزارة الخارجية السعودية جرى اتصالات لاستقصاء المعلومات وعرض أي خدمات ممكن يقدموها. يعني تقدر تكشف لنا سموك شنو الاتصالات مع منو كانت في ذلك الوقت وشنو النتيجة اللي وصلتوا لها؟ يعني أعتقد يعني وزراء الداخلية يعني أيامها من المملكة كان الأمير نايف بن عبد العزيز الله يرحمه هو وزير الداخلية. نسيت الحين مين اللي كان وزير داخلية في الكويت يعني في ذلك الحين، يمكن الشيخ سالم الصباح. فيعني العلاقات كانت قوية وفي تواصل مستمر مع وزراء الخارجية. الشيخ صباح الأحمد كان هو وزير الخارجية الكويتي في ذلك الحين، الأمير سعود الفيصل كان وزير الخارجية السعودي. على مستوى القيادة الملك فهد الله يرحمه مع الشيخ جابر كان لهم يعني مكالمات هاتفية وغيرها من وسائل الاتصال التي تتم بينهم. على صعيد جهاز الاستخبارات السعودي شنو كان دوره في هذه الحادثة؟ يعني الاتصال بالجهاز الأمن القومي في الكويت وتبادل معلومات معهم في هذا المجال. ومع الأمريكان كيف كان الوضع الآن؟ استهداف لسفارتهم مجددا في دولة أخرى. الأمريكان يعني كانوا يأتوا بمعلومات دورية، يعني أسبوعيا كان يصير لضابط الاتصال حق CIA في الرياض التواصل مع نظرائه في الاستخبارات العامة لتبادل المعلومات حول هذه القضايا وغيرها من القضايا اللي تهم البلدين. تفسيرك بأن في بيروت كان هناك تواجد أمريكي وكان هناك احتلال إسرائيلي، يعني قد يكون هناك مبرر لهذه الجماعات لاستهداف السفارة الأمريكية للضغط على إسرائيل. استهداف الكويت في هذه المرة لأن الكويت كانت توفر دعم للعراق لذلك الحين. أنا زي ما ذكرت لك بعد ما انسحبت القوات العراقية من إيران وطالب صدام حسين بوقف القتال، ثم قرر الخميني أن هو يهجم على العراق وأن يتخلص من صدام حسين وحزب البعث في بغداد وإلى آخره، وأعلن ذلك رسميا. دول المجلس ولم يكن إلا في بداية تأسيسه كانت يعني في ذلك الحين بس الكويت، المملكة، الإمارات، وقطر، البحرين وإلى آخره، سلطنة عمان، يعني كلها كانت متفقة على توفير دعم للعراق. فليش السؤال ليش الكويت تحديدا؟ يعني ما دول الخليج كلها قدمت الدعم للعراق، لكن الاستهداف صار للسفارة الأمريكية في الكويت. هناك سفارات أمريكية موزعة في جميع دول مجلس التعاون. أعتقد يمكن لوجود فرصة لذلك عند الجهات اللي قاموا بالتفجير. الوضع الأمني خلينا نقول في الكويت ما كان محكم بشكل جيد. أنا ما أقدر أحكم عليه يعني، بس أعتقد الأخوان حسب متابعتك أبدا أعتقد الأخوان في الكويت يعني تعاملوا مع هالأمور هذه بجدية وبكفاءة عالية جدا يعني، لكن للأسف يعني كان في عناصر مستعدة أنها تقوم بمثل هذه الأمور واختاروا الكويت كهدف لهم لتنفيذ عملياتهم. يعني هي الكويت يمكن في فترة الثمانينات كانت مسرح لعدة عمليات. أنا راح أتوقف عند بعض هذه العمليات. هذه يمكن ذكرنا العملية الأولى في ديسمبر، إذا انتقلت إلى العام التالي 84، في ديسمبر 84 جرى اختطاف طائرة كاظمة الكويتية. كانت خلال رحلتها من الكويت إلى كراتشي ومرورا في دبي، وكان حدث يعني هز الكويت كلها، هزنا كلنا في الحقيقة مش بس هز الكويت. منطقة الخليج. كلمني سموك عن الآن عندنا نوع جديد في منطقة الخليج من هذه الأعمال يتعلق باختطاف طائرة. يعني التعامل مع هالأمر هذا تم بالطرق اللي كانت متوفرة في ذلك اللي هو من خلال التواصل، من خلال تبادل معلومات، من خلال توفير أي خدمات ممكن تحتاجها أي بلد. احنا نطمع نعرف والله ما عندي تفاصيل، يعني التفاصيل المتعلقة بهذا الملف. يعني
إذا كان في تفاصيل ما تحضرني يعني الآن، يعني الأمر هذا له كم 30-40 سنة يعني. فبس زي ما ذكرت لك يعني كان التعاون قائم بصفة مستمرة بين البلدان المعينة في منطقتنا، بيننا وبين الكويت، بين الكويت والبحرين، بين الكويت وقطر، بين الكويت والأمارات وهكذا. فلا بد أنه يعني كان يصير تعامل من خلال معلومات متبادلة، من خلال توفير خدمات إذا كان في خدمات ممكن تقدم إلى آخره. بس ما تذكر حدث معين أو مشهد معين؟ يعني زرت الكويت والله، زرت الكويت في ذلك الوقت أثناء اختطاف ما يحضرني الآن أي شيء من هالقبيل. طيب إذا انتقل إلى العام 85. طبعا 85 أيضا إيران جيت أو إيران كونترا في ذلك الوقت. شنو المعلومات اللي موجودة عند سموك تتعلق بهذا الملف؟ كان في الولايات المتحدة الكونغرس اتخذ إجراء لمنع حكومة الرئيس ريغان من أنها تقدم دعم للمناهضين للحكم الشيوعي في نيكاراغوا، اللي هم سموا نفسهم الكونتراس. كونتراس يعني المضادين، أعتقد الترجمة الحرفية لكلمة كونتراس الأسبانية. فبدأ الرئيس ريغان يدور على وسيلة من خلال أجهزته، مجلس الأمن الوطني، الاستخبارات CIA وغيرها من الأدوات اللي متوفرة لديه، لكيفية يجدوا تمويل لشراء سلاح للكونتراس. دور المملكة في ذلك أنه المملكة قدمت فلوس لهالعملية هذه لمساعدة الرئيس ريغان في توفير السلاح للكونتراس في نيكاراغوا. بس هنا احنا قاعد نتكلم عن إيران جيت. أنت قلت لي الكونتراس. إيه بس عن إيران، هي كانت إيران جيت المملكة ما كان لها دور في شراء سلاح من إسرائيل لدعم لإيصاله لإيران لسبب ما يعني كان أيامها. شنو المعلومات اللي موجودة عندك؟ المعلومات اللي عندي أنهم يعني كانوا الأمريكان يدوروا على ما يسمى بريدجينج لون، قرض ما أدري كيف ترجمته بالعربي، بحيث أنه يعني يصير في مبلغ متوفر لشراء سلاح من إسرائيل، واللي يذهب إلى إيران. بس هنا احنا قاعد نتكلم عن حرب عراقية إيرانية في ذلك الوقت. هذه كيف أوصفها، من التناقضات اللي حصلت في ذلك الحين بالنسبة لموقف أمريكا من مساعدة صدام حسين من جهة لصد الغزو الإيراني له، ومن جهة أخرى توفير سلاح لإيران لسبب آخر من الأسباب. يعني عدنان خاشقجي كان رجل أعمال، كان يتعاطى في تجارة السلاح، إنه في تصعيد من قبل إيران للمساس بأمن واستقرار مش بس الكويت لكن المنطقة كلها. الناقلات الكويتية كانت مستهدفة، ثم حصل تغيير جنسيتها من كويتية إلى أمريكية. كان إرهابي أبو النضال، كان يقوم بعمليات بعدها ضد المملكة. منحاه أنه يا سعوديين احذروا من التعامل مع الولايات المتحدة ومع صدام حسين. أسامة بن لادن في نظري في ذلك الحين هو كان يعني مواطن سعودي قدم خدمات ثانية جليلة. وركبنا السيارة مرة ثانية وذهبنا إلى فيلا أخرى، ودخلت الصالون وهناك وجدت صدام حسين.